المجاورة. إن شاء الله أمطار خير وإن شاء الله إن شاء الله. مستمرة الأيام القليلة القادمة. إن شاء الله يا ربي. إذا كما قلت مولود، إذا كنا سجلنا تساقط أمطار خلال صبيحة اليوم، وهذا على أغلب المناطق الشمالية للوطن. إذا في قدوم اضطراب جوي محمل بتساقط أمطار رعدية على أغلب المناطق الشمالية الغربية الوسطى وكذلك الشرقية للوطن. إذا هذا الاضطراب الجوي يتمثل في تساقط أمطار على فترات متفرقة خصت كل من عنابة، سكيكدا، قسنطينة، سوق هراس، تبسة، بثنا، كذلك بجاية، سطيف، الجزائر العاصمة، البليدة، المدية، البويرة، كذلك شلف، مستغانم، وهران، حتى على سيدي بالعباس، معسكر، تيارة، تلمسان وسعيدة أيضا بالنسبة للبيض، وكذلك على الجنوب الغربي وتحديدا على ولاية بشار. إذا كنا سجلنا تساقط أمطار ولا تزال تتساقط أيضا فيما يخص الجنوب الغربي وتحديدا على ولاية بشار. ويرتقب أنه إن شاء الله غدا نسجل تحسن مؤقت في الوضعية الجوية على المناطق الشمالية الغربية وكذلك الوسطى، في انتظار بداية من يوم الأحد راح يكون إن شاء الله في قدوم اضطراب جوي آخر يخص أغلب المناطق الشمالية للوطن بتساقط أمطار بكميات تصل إلى حوالي 30 ملم محليا، والأمطار راح تكون إن شاء الله طيلة أيام الأسبوع المقبل بحول الله. كذلك مشاهدينا الكرام، بالنسبة لتوقعات أحوال الطقس المرتقبة خلال ظهيرة اليوم السبت، الأجواء دائما تبقى ممطرة. إذا راح نبقى نسجلوا دائما تساقط بعض الأمطار المتفرقة على أغلب المناطق الشمالية للوطن، في تحسن مؤقت في الوضعية الجوية على السواحل الغربية وكذلك المناطق الداخلية الغربية. قسنطينة 9 درجات مع تساقط أمطار رعدية. نلاحظوا أنه فيه تراجع في درجات الحرارة القصوى على أغلب المناطق الشمالية للوطن مقارنة بالأيام الماضية، وإن كنا سجلنا ارتفاع طفيف. إذا سيدي بالعباس حوالي 16 درجة، أجواء غائمة جزئيا. فيما يخص بجاية حوالي 17 درجة، تساقط أمطار رعدية، الرطوبة حوالي 51%. سكيكتا ستصل إلى حوالي 14 درجة، الرطوبة دائما نبقى نسجلوا حوالي 51%. عين تيموشنت دائما تبقى الأجواء غائمة على الولايات الغربية في حدود 16 درجة، المناطق الجنوبية وتحديدا بشار حوالي 15 درجة كذلك، حتى على شمال الصحراء منطقة الواحات والثورة بشار. إذن نبقى نسجلوا تساقط بعض القطرات من الأمطار المتفرقة، بينما على باقي المناطق الجنوبية الطقس راح يكون مشمس ومستقر مع حركة الرياح ستكون من ضعيفة إلى معتدلة، لن تتعدى سرعتها حوالي 40 كم في الساعة، تؤدي إلى تطاير بعض الزوابع الرملية. إذا تم راس ستصل إلى حوالي 25 درجة، وكذلك بالنسبة لتندوف 19 درجة، وكذلك كما راكم تلاحظوا أسفل الشاشة درجات الحرارة والوضعية الجوية الآن اللي رانا نسجلوها في مختلف ولايات الوطن وكذلك عبر العديد من البلديات. بالنسبة لدرجات الحرارة إذا المرتقبة بحول الله خلال الأيام القليلة المقبلة، فتتوقع مصالح الأرصاد الجوية أنه درجات الحرارة راح تعود تنخفض من جديد، خاصة الدنيا راح نسجلوا حتى درجتين تحت الصفر كأدنى مقياس بالنسبة لكل من باتنا، خنشلة، بسة، قسنطينة، سطيف، أم البواقي، برج بواريريج، كذلك قالمة وسوق هراس. المناطق الساحلية القصوى ستتراوح بحول الله ما بين 14 إلى حوالي 20 درجة، في انخفاض إذا جد محسوس. بالنسبة للمناطق الداخلية ما بين 7 درجات إلى حوالي 15 درجة فقط. إذا يرتقب مسجلها خاصة مع قدوم هذا الاضطراب الجوي اللي راح يكون إن شاء الله بداية من يوم الأحد، وأيضا ممكن يكون في تساقط لبعض الثلوج على المرتفعات الداخلية الشرقية التي يفوق علوها 1200 متر بحول الله. بالنسبة للمناطق الجنوبية إذا دائما تبقى درجات الحرارة منخفضة على شمال الصحراء، منطقة الواحات وكذلك الثورة لن تتعدى حوالي 17 درجة فقط، وكأعلى مقياس دائما بأقصى الجنوب الجزائري بعين قزامة وبرج باجي مختار في حدود 30 إلى 33 درجة. حركة الرياح إذا دائما تبقى من ضعيفة إلى معتدلة، وهذا على أغلب المناطق الساحلية للوطن. البحر دائما يبقى قليل الاضطراب على طول الشريط الساحلي مع رياح أو حركة رياح تصل إلى حوالي 15 كم في الساعة، سرعة الرياح أكيد حوالي 15 كم في الساعة.
30 كيلومتر في الساعة للسواحل الوسطى وفي حدود 20 كيلومتر في الساعة للسواحل الشرقية. الرؤية دائما متوسطة وعلو الموجة ما بين أقل من المتر إلى المتر، وهذا على طول الشريط الساحلي. إذا مشاهدينا الكرام، أمطار إن شاء الله ستخص أغلب المناطق الشمالية للوطن خلال نهار اليوم، وخاصة فيما يخص الولايات الوسطى والشرقية، في انتظار إن شاء الله راح يكون في تساقط أمطار وكذلك ثلوج خلال الأسبوع المقبل، وهذا على أغلب المناطق الشمالية للوطن. هذا ما كان لدي لحد الساعة بخصوص توقعات الطقس. أكيد أكثر التفاصيل ستكون في مواعيدنا الإخبارية اللاحقة، والعودة لاستكمال بقية الأخبار مع مولود. شكرا لك هنا.